السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي حال السيارة وهاي حال أطفالي. سألتكم بالله، هذا عمل إنساني، عمل شو يهود، عمل شو هذا؟ بس بدي أعرف شو الوضع، ما بعرف أنا. الله يفك عسيرها. هاي السيارة، هاي وضع السيارة. الله يفرجها يا رب. شو اللي عاملينه؟ بس شو اللي عاملينه؟ شو الزلمة؟ هذول أربع طالب بدهم يروحوا على المشفى ويجوا من المشفى. شو ترتيبهم هذول؟ مين في باص بيشيلهم؟ في دلمش بيشيلهم؟ حسبي الله ونعم الوكيل، ولا نقول إلا ما يرضي الله فينا. حسبي الله ونعم الوكيل. منين بدي اجيب لهم سيارة تاخذهم؟ في سيارات هون بتركيا بتشيل هالعالم هاي؟ الله يفك عسيرها يا اولادي. الحمد لله على كل حال.